البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي بقيتو مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. هذه فيديو جديده وصراحه يعني ما متعوديش تشوفوا في القناه ديالي. ما متعودينش تشوفوا في القناه ديالي، واول مره غادي يبان معايا سيمو يعني الزوج ديالي. وجينا بهذا لا فيديو الصراحه كما قلت لكم، راه ديجا كنكونوا دايرين لي لايف انا وياه، كيجونا لي ميساج سور انستغرام كيسولونا الناس على الكاباسيتي مارياج. وهاد لا فيديو جبت معايا سيمو حيت بيان سور هو كيعرف شي حوايج اكثر مني انا، وباش نتوما تستافدوا. وبزاف الناس قالوا لي عافاك مي ديري لا فيديو بيني معاك الزوج ديالك اللي هو يفهمنا حيت كيعرف يشرح بزاف ديال الحوايج. قلت علاش لا. وصافي البنات غنخليكم معنا وغادي نعطيكم هذا النهار غادي ندويو على الكاباسيتي مارياج، يعني غيعطيكم هذا النهار. وكل مره ان شاء الله كل فيديو غادي نجاوبوا على جميع الاسئله اللي صيفطوا لنا. السلام عليكم، بونجور مسيو دا، مرحبا بيا معكم، مرحبا بيا مع المدام اول مره في القناه. دونك كما قلت لكم حنا كنديروا دي لايف كنعاونوا الناس يعني المقبلين على الزواج وهذه اللي سولونا على حساب الكاباسيتي دو مارياج. دونك بالعربيه القدره على الزواج. دونك واحد لونكيت اللي كديروا القنصليه قبل الزواج باش يعرفوا واش زواج صادق ولا زواج ابيض. دونك كنوصي لي كوبل انايا اللي غيتزوجوا ان شاء الله يا اما بفرنسي ولا بفرنسيه ولا المغاربه اللي عندهم دوبل ناسيوناليتي باردون، لازم عليهم يديروا الكاباسيتي ديال المارياج صافي اوبليغاتوار. دونك اول حاجه قبل الكاباسيتي المارياج يعني كنوجدوا الورقات اللي غنقول لكم في التالي اللي هما اللي محتاجينهم الكاباسيتي دو مارياج. و اون بليس دو سا والحاجه المهمه هي الرونديفو. دونك لي رونديفو دابا خصكم تشدوا يعني يفو بريفوار يعني كما كنقولوا بالعربيه، يعني خص تاخذ الوقت قبل قدامك لان بور شوبي لي رونديفو سور انترنيت سي تري كومبليكي. يعني بالعربيه باش تاخذ رونديفو في الانترنت شويه صعيب. اول حاجه دابا كان شحال هذه بلا رونديفو، دابا ولا بالرونديفو يعني خصك تدخل للسيت الانترنت وتاخذ الوقت الكافي. يعني الا كنت ماشي نقولوا ادميطون حنا في شهر 2 وانت غادي دير في شهر 3، يعني من الاحسن تاخذ في شهر 4 باش يكون قدامك يعني الفرصه باش تاخذ رونديفو. فوالا دونك رونديفو سور انترنت اوبليغاتوار والوريقات وهذه. دونك نعاودوا قلنا الكاباسيتي دو مارياج هي القدره على الزواج. يعني القنصليه كدير واحد لونكات ما بين الزوجين كيكونوا فيهم اسئله عاديين فوقاش تعرفتوا، شنو هو تاريخ باغ اكزومبل تاريخ الميلاد ديالكم بجوج، شنو البارفان اللي كيرش يعني باغ اكزومبل شي مره البارفان يعني شنو هو الكوتي اللي كيعجبو ينعس عليه. هذه يعني شي مسائل فيدون يعني غيان دو كومبليكي. دونك ما تخافوا ما والو، ولكن خص الكوبل يكون متفاهم متعارف مع بعضياتهم وهذه. دونك لازم عليكم تعرفوا وتحاوروا بيناتكم وهذه. دونك بس لو جور دو لونكيت على حسب نتوما وزهركم. شي مره في القنصليه يعني ما كيسولوش، وشي مره كيشكوا ولا شي حاجه دونك كيسولوا باش يشوفوا يعني الكوبل واش يعني مبازي الزواج ديالو على اساس الحب وهذه وبزاف الحوايج يعني ماشي يعني اونتر بارونتيز لي بابيي رانتوما عارفين. دونك هادشي اللي كاين. دابا البنات غادي نهضروا ها هو شرح لكم سيمو الكاباسيتي مارياج. دابا ياك سيمو دابا غندوزو على الوريقات اللي غنحتاجو. وقبل واحد النقطه سيمو بالنسبه للكاباسيتي مارياج يعني نسيت يعني صالحه لي فرونسي يعني القاوري ولا القاوريه اللي هابطين يتزوجوا بمغربي ولا مغربيه لازم عليهم يديروا الكاباسيتي دو مارياج سي اون اوبليغاسيون. دونك هذه الاولى. ثانيا سولوني بزاف ديال الناس مغاربه يعني سواء مغربي سواء مغربيه اللي عندهم دوبل ناسيوناليتي، قال لك انا غادي نمشي ندير المارياج في المغرب واش لازم عليا ندير الكاباسيتي دو مارياج. يعني تقدر تزوج بلا كاباسيتي دو مارياج فو كو تو لا كارت ديدونتيتي ماروكان، يمكن لك تزوج بلا يعني بلا كاباسيتي دو مارياج، ولكن اتونسيون سا فا كومبليكي لي شوز. وباش تجيب الزوج ديالك ولا الزوجه دونك سا فا بروند بوكو دو طون. دونك من الاحسن انا كنقول بالنسبه للقاوري ولا القاوريه ولا المغربي اللي عنده دوبل ناسيوناليتي هادو لازم عليهم يديروا الكاباسيتي دو مارياج اوبليغاتوار. اما اللي عنده الكارت لا مفر منها، اللي عنده ديال ديزون ما هذيك حاله خاصه، هذيك حاله خاصه بوحديتها يعني نهضروا عليها في فيديو واحد اخر ان شاء الله. يعني الناس كيسولونا بزاف على هذه النقطه هذه. دونك باش بور كون ميلونج با لي شوز وهذه غنمشيو ايتاب باغ ايتاب وغنهضروا هاد المره هذه غنهضروا على هذه الكاباسيتي دو مارياج. وانا كنعاود لكم دونك اتونسيون بالنسبه اللي قلت الناس اللي عندهم ناسيوناليتي فرونسيز ولا دوبل ناسيوناليتي فرونسيز لازم عليهم يديروا الكاباسيتي دو مارياج قبل الزواج.
دونك دابا غندوزو للوريقات اللي غتحتاجو ان شاء الله. دونك بالنسبه لو كوتي فرونسي كاين بالنسبه للجهه الفرنسيه كاين يعني نقولوا قاوري ولا قاوريه، وكاين يعني الزوجه او الزوج المغربي. يعني بالنسبه للكوتي فرونسي دونك كوبي انتيغرال دو لاكت دو نيسونس، خص الكوبي انتيغرال دو لاكت دو نيسونس اوريجينال بيان سور. البنات هاد الوراق اللي كيفتي لكم سيمو انا غنكتب لكم هنايا باش ما تغلطوش، يمكن لكم ديروا غير بوز وتسكرينيو داك الوراق وتجمعوهم. وعندنا كوبي انتيغرال ديال اكت دو نيسونس، وسي بوزوان يعني الا كان ضروره جوجمون ديال ديفورس الا كان مطلق ولا شي حاجه، ولا كارت ديدونتيتي ناسيونال اوريجينال بلس فوتوكوبي يعني ناسيونال ديدونتيتي كارت ناسيونال ديدونتيتي فرونسيز، والباسبور فرونسي بيان سور افيك دي باج افيك فوتو بلس باج لي طومبو. يعني بالنسبه للباسبور الفرنساوي لازم لي طومبون دونتري اي سورتي، يعني شحال من مره جا المغرب هاد القاوري ولا هاد الانسان يعني مغربي اللي عنده دوبل ناسيوناليتي، شحال من مره دخل المغرب باش يشوفوا هادي، يشوف داك الانسان اللي غيتزوج معاه ولا داك الانسان كيلعب دور. دونك و جوستيفيكاسيون ديال دوميسيل و اتيستاسيون ديبرجمون اون ريغل، يعني الا ما كانش اتيستاسيون ديال دوميسيل غيكون اون اتيستاسيون ديبرجمون اون ريغل، سيتادير الا كان ساكن مع مو ولا الا كان ساكن مع خالته ولا مع شي صاحبو يصاوب داك لاتيستاسيون ديبرجمون اون ريغل. دونك نعاود قلنا الكوبي انتيغرال اوريجينال داتون دو موان دو 3 موا، اقل من 3 شهور يعني عقد ازدياد فرنسي، نسخه من البطاقه الفرنسيه، ولا كان ممكن يعني عقد من جوجمون دو ديفورس باش كيقولوا يعني عقد طلاق فوالا. اي اون كارت ديدونتيتي ناسيونال قلناها، الباسبور فرونسي افيك يعني الجواز الفرنسي يعني بلي طومبون ديال لونطري والسورتي، يعني الدخول والخروج هادو مهمين. هادشي اللي كاين. وبالنسبه كاين الطرف المغربي حتى هو عاوتاني دونك سيرتيفيكات دو ريزيدونس دو موان دو 3 موا، شهاده السكنه اقل من 3 شهور، فوتو ديدونتيتي او نورم بيان سور، يعني اون فوتو ديدونتيتي بالنسبه قلناها للطرف الفرنسي وبالنسبه للمغربي يعني اون فوتو ديدونتيتي او نورم على حسب القنصليه يعني الفرنسيه، اون كوبي انتيغرال دو فوتر اكت دو نيسونس بيان سور اللي مذكور فيه كلشي، و سيرتيفيكا دو سيليبا يعني شهاده العزوبه لازم عليكم، يعني بالنسبه للزوج او للزوجه شهاده العزوبه بالنسبه للطرف المغربي، اون كارت ديدونتيتي ماروكان بيان سور اوريجينال ريكتو و فيرسو. هادشي اللي كتحتاجو في الوراق فوالا. دونك كيما قالت لكم المدام غادي تخلي لكم كاع هذه المسائل هذه يعني في التالي تاع الفيديو فوالا. هادشي اللي كاين غنخلي لكم سوا في صندوق الوصف سوا غتلقاوه هنايا، يعني غنحط لكم واحد الوريقه هنا في كما كتشوفوا، وغديروا بوز وغتنقلوا كاع داك لي بياس اللي غادي تحتاجوا ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين. كنقول لكم يعني الكاباسيتي كما قال لكم سيمو سي اوبليغاتوار بالنسبه للناس اللي عندهم دوبل ناسيوناليتي، يعني راجلك عنده مغربي وجنسيه فرنسيه يعني اوبليغاتوار خصو يدوز كاباسيتي مغياج. سينو المغربي اللي ما عنده غير كارت ديال ديزون ما محقوش يدوز الكاباسيتي مغياج. المهم هذا غير باختصار حاله خاصه دونك كنهضروا عليها في ان شاء الله يا ربي. فوالا هادشي كاين. دونك نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وسولوني الناس عاوتاني على حساب الطلاق في المغرب. كاين اللي طلاق لا الطلاق اللي طلق هنا في فرنسا، يعني شنو هما لي ديمارش وشنو هما الاوراق، لان سي تري كومبليكي عاوتاني غنهضروا عليها في الفيديو الجاي ان شاء الله. فوالا دونك جو في اكسبليكي تو سا اون ديتاي، غادي نشرح هادشي يعني بالتفاصيل وهادي، وغنعطيكم الحلول ان شاء الله. وهادشي اللي كاين ونتمنى يعجبكم الفيديو ونكونوا خفاف ظراف على قلوبكم ولا كاين شي اسئله ولا شي حاجه مرحبا، ولا كاين شي فين نعاونكم عاوتاني مرحبا على حساب القدره ديالي وعلى حساب الاستطاعه ديالي. فوالا دونك جو سويت توت اي توس بون شانس وهادشي اللي كاين. المهم البنات نتمنى هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم. وقبل البنات لا عندكم شي تساؤل، بغيتو تسولوا على شي حاجه، بغيتو تعرفوا شي حاجه على الفيزا اون جينيرال يعني الفيزا بصفه عامه، خليو لي في لي كومونتير. وكل فيديو كما قال لكم سيمو غادي ان شاء الله نخصصوا في الطلاق سواء في اي حاجه على فرنسا، غادي نديروا فيديو خاص وغنهضروا عليه بكل شيء يعني باي حاجه. دونك البنات نتمنى هاد لا فيديو تعجبكم وتشجعونا وتخليو لنا لي لايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم، وتبارطاجيو هاد لا فيديو اللي ما الناس اللي يعني اللي غيتزوجوا يجي لفرنسا وهذا
بارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوا داكشي باش يستافدوا البنات، حيت فريمون بزاف ديال الناس ما عندهمش درايه. اي سؤال كواك سو سوا كما كان النوع ديالو مرحبا سولونا عليه، نديروا لي ريشيرش ونديروا كلشي ونديروا الابحاث ونكونتاكتيو الناس اللي كنعرفوا هذه، ومرحبا على الراس والعين نعاونوكم وفوالا ونرشدوكم دو سكون بو فوالا هادشي اللي كاين. شكرا البنات، وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف، وفي فيديو جايه ان شاء الله يا ربي في واحد الموضوع اللي يكون عاوتاني على الفيزا اون جينيرال في اي حاجه، وهذا الشيء اللي كاين البنات، وتهلاو في راسكم بزاف بزاف.